بطايق رقم 2 للبيع ب 15. يا ولد، والبطايق بيش تاخذ هالبطاقة؟ عين ب 15، وش قد ما عندك اخذ. عيني عندي خمس بطايق، بس الوحدة اريدها ب20. وهذول الجهال ليش مطلعهم بالبرد؟ انا لو بس ذول الجهال اخلص من يمهم كان ارتاحيت، كان سافرت. انا على مودهم طالع. عم، انت تحكي صدق؟ حسرة عليها العالم الجاهل وانت متضايق من يمهم. عم، راح اخذ واحد، وش يطلب لسانك انا اعطيه. عم، انا ما اطلب لساني، اخذ واحد يمك، خليه امانه يمك، وش تعطيني نعم الله. عيني راح اخذ البنية انا. قوم عمو، وراح اجيب لك الفلوس. No, I don't care about the love. 'Cause all عيال عنده بطايق نفوط. ابو البطايق، صار لي ساعة متانيك اسمع صوتك، ما ادري ايش عندك هناك ظليت واقف. انا عندي ثلاث بطايق، تاخذهن؟ والله تاخرت هناك، امنت بنت يم واحد، انطاني فلوس وخليته مكان. صدق تحكي؟ يعني هذول شنو، تبيعهم انت هذول الجهال؟ اذا تريد هذا الطفل هم ابيع لك اياه، لان اريد اسافر. عم، صدق كذب؟ راح اخذ انا ليه وراح اجيب لك شيك وانت امضي على المبلغ اللي تريده، اتفقنا؟ اتفقنا عمي. ايه، هسه اروح اسافر وارتاح، امشي. يا بيه، بعد معاناة طويلة تخرجت. انت مواعدنا على شغلة خو ما ناسيها؟ شنو هو الشغله؟ سيارة اجيب لك؟ ابا، شو اسوي بالسيارة؟ غير هاي عندنا السيارة. زميلتي بالكلية اللي وعدتني من قلت لك تتخرج اخطب لك اياها. وانا على وعده الك. اصعد خلينا نروح لهم واخطب لك اياها. يلا يابا. هذا بيت. هذا بيتهم؟ يا الله. اهلا وسهلا، هلا بشيخ زياد، تفضل. مهدي، ابني تخرج ويقول بنته كانت زميله وياه، واحنا جايين نخطبها على سنة الله ورسوله. صدق كذب شيخ زياد؟ اكحل عيوني، اهلا وسهلا، تفضل.